طبق اليوم سيداتي هو خرجة إلى شلالات تامدة بالعيساوية. العيساوية هذه جاية في طريق حمام الوان، تلقى بلاكة عيساوية. bon على حساب ال programme تاع الخرجة عندنا واحد 2 سوايع من البلاكة هذه، من البلاكة ال village عيساوية normalement يبقى لنا 4 كيلو. bon normalement على حساب في راسي انا 4 كيلو. ريحوا معانا. لا باس خو، نسقسيه كان يطالع العيسانية منا مازال بعيدة بزاف. شحال بزاف؟ ونسقسيك كاين تما واحد الشلال يعيطولو تامدة. كاين تما. بارك الله فيك، سعيد في ربي عبدك. عيساوية 86. يا ربي يعني يا خير. يا قش البيع، درنا قش البيع معاك و صحيت خونا. بعد عدة محاولات فاشلة من stop واللي ما كنتش مقتنع بها اصلا، 36 كيلومتر يرحم بابك، عقداش حتروح على قداش حتولي، انويها حمام الوان وخلاص، خاصة مع الجوع وليت ما نخممش في واد الحراش نريح normal. enfin malgré ما لحقش الشلالات، لكن الهدف الرئيسي اللي هو تنحي على خاطرك حققناه 100%. زادت بدات تصب الشتا، هذاك هو الحساب، الامل ضاع والهربة لمن استطاع. mais c'est romantique، c'est romantique. حتى الشوفور معانا، هذا التاكسي المهبول، هذا التاكسي المهبول. واحد مزروب في حاله واخر رايح حقباله، وال compteur يدور، وال compteur يدور. سير السنتورة معانا تضرب دورة، هكذا المخرج يقول، هذا المخرج يقول. يا خويا استنى الدالة، ضحكة وفرجة وحنانة، صندوق العجب مشعول، صندوق العجب مشعول. ريح راك معانا، تحويشة في بابور، سهوة وفرجة وحنانة.